السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اس ویڈیو میں ہم تیسرے سپارے کا 10واں رکوع یعنی سورہ آل عمران کا رکوع نمبر 2 تجوید کے ساتھ پڑھنا شروع کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ان الذین، ان پہ نون مشدد کا غنہ ہوگا۔ ان الذین کفروا لن تغنی، غین کو قلقلہ نہیں کرنا، لن تغنی عنہم اموالہم ولا اولادہم من اللہ شیئا وَأُولَئِكَ ہم، میم کو ظاہر کرنا ہے، وقود النار کدأب، دال کو یہ حمزہ کے ساتھ ملانا جھٹکے سے، کدأب آل فرعون، یہاں پہ را کو باریک پڑھیں گے، فرعون والذین من قبلہم کذبوا بآیاتنا فأخذهم اللہ بذنوبہم واللہ شدید العقاب۔ قل للذین کفروا ستغلبون، یہاں پہ غین کو قلقلہ نہیں کرنا، ستغ نہیں پڑھنا، ستغلبون وتحشرون الی جہنم وبئس المہاد۔ قد، دال کو قلقلہ کرنا ہے، قاف کو موٹا پڑھنا ہے، قد کان لکم، میم کو ظاہر کرنا ہے، آیۃ فی فئتین التقطا، تا باریک ہوں گے اور قاف موٹا، تقطا فئۃ تقاتل فی سبیل اللہ، لام باریک، یہ اللہ کا لام یہاں پہ باریک پڑیں گے، وَأُخْرَى کافرۃ یرونہم مثلیہم رأی العین واللہ یؤید بنصرہ من یشاء ان فی ذالک لعبرۃ لأولی، لأو نہیں بننا، یہ جو واو ہے اس کو نہیں بننا، لأولی الابصار۔ زین للناس حب الشہوات من النساء والبنین والقناطیر المقنطرۃ من الذهب والفضة والخیل المسومۃ، واو کی ادائیگی کے وقت ہونٹوں کا استعمال کرنا ہے، یعنی ہونٹوں کو گول کرنا ہے، دانتوں کا استعمال نہیں کرنا، والخیل المسومۃ والانعام والحرث ذالک متاع الحیاۃ الدنیا واللہ عندہ حسن المآب۔ قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم، میم کو ظاہر کرنا ہے، جنات تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا وازواج مطہرۃ ورضوان من اللہ واللہ بصیر بالعباد۔
الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار الصابرين را کو باریک پڑھیں گے والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله یہاں پہ اللہ کلام باریک پڑھیں گے فإن الله سريع الحساب فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعني وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم فإن أسلموا فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما عليك البلاغ والله بصير بالعباد پھر سے دیکھیں بسم اللہ الرحمن الرحیم إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد قد كان لكم آية في فئتين التقتا فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين والله يؤيد بنصره من يشاء إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة
وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم فإن أسلموا فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما عليك البلاغ والله بصير بالعباد صدق الله العظيم